अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। आज जो दम है वो इतना ताकतवर और इतना स्ट्रॉन्ग है कि जैसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिन्नात पर हुक्मरानी करते थे, जिन्नात के इंबिया थे, उनके वो बहुत ताबे थे, उनका बहुत कहना मानते थे, जिन्नात उनको दगा फ़रेब नहीं देते। आज भी जब जिन्नात को हाजिर किया जाता है, उनको भगाने के लिए उनको इकरार लिया जाता है, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खाने को कहा जाता है। जब वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खा लेते हैं तो उस वक़्त एतमाद किया जाता है कि ये अब अपनी कसम से फिरेंगे नहीं। आप इस दम के सुनने से इतने स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे कि ये आपको नुकसान नहीं देंगे। बेशक जितना भी बड़ा गिरोह हो, इफ़रीत जिन हो, जो बहुत बड़े जिन्नात हैं, जिन्नात पर हुक्मरानी करते हैं, जिन्नात भी इनसे डरते हैं, उन पर आपका इतना गलबा आ जाएगा वो आपको नुकसान पहुंचाने की बजाय आपके ताबे होना शुरू हो जाएंगे। आप इसको तवज्जो के साथ सुनें, नमाज की पाबंदी करें, बावुज़ू रहें, हलाल हराम की तमीज़ करें। अल्लाह की ज़ात मेहरबानी फरमाने वाली है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस सलाह, हय्य अलस सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़ख़िहि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमिनश शयातीनि मन यग़ूसून लहू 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 ومن الشياطين من يغوصون له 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 ويعملون عملا دون ذلك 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 ويعملون عملا دون ذلك
ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير
ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير وآخرين مقرنين في الأصفاد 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 وآخرين مقرنين في الأصفاد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد